السلام عليكم، كيف الحال؟ شلونكم؟ اليوم زي ما وعدتكم راح اطلع البحر مع صاحبي واللي هو محمد البكشي. حاول قد ما اقدر اني اصور لكم طريقنا ايش راح نسوي هناك. برضه اهم شيء تحت البحر راح اعطيكم برضه المعلومات مهمة عن غوص السنوركل وكيف طريقة الغوص، محتويات قصدي ادوات الغوص، وكيف انك تتنفس، والاهم شيء تسوي اذا دخل ماي في السنوركل حقتك. هذا معداتك، باقي الجوتي عدل. وشو تعرف الجوتي حق السنوركل اللي عندك. وبس تهقى نحصل شيء ولا؟ ان شاء الله. تهقون نحصل شيء سمك ولا لا؟ لانه كلمت الصباح يقول لي يبي لها خبرة وحظ، يعني اذا عندك حظ بحيث انك حصلت مكان فيه سمك عدل فوق ذي يبي لك الخبرة عشان تصيد. ان شاء الله نحصل شيء. تتوقع ان راح نحصل شيء ولا؟ هذا المعدات حقيني. طبعا في قطعة انكسرت علي اللي تربط السنوركل اللي هي الانبوبة بالنظارة. هذا محمد راح يجيب لي قطعة بديلة عنها. ان شاء الله اول ما اروح هناك راح اشرح لكم وش القطعة اللي انكسرت، شلون ترتيبها. A few moments later. هنا ولا ما فطر تو رايح محل الكرك اللي تشوفونه في ذي الشاشة، يرجع عاطرنا ترى حوالي نص ساعة. يلا الله كريم، باقي 70 كيلو. One eternity later. بعد ما رجع وين درك كم بياخذ له. تذكرون هذا في الفيديو السابق اللي اخذته من فرع البحرين؟ خل اجربه. طبعا فتحت الكرتون بدأت تستخدمه، عبارة انك تشيل اللي فوق وتشرب بشكل طبيعي. بالنسبة حق المعدات سنوركل، أول شيء عندنا الزعنفة هذه أو الزعانف. طبعا في أنواع كثيرة من الزعانف، أنا استخدم ذيلي. والشيء الثاني واللي هو النظارات أو الماسك أو القناع. والثالث واللي هو الأنبوبة أو السنوركل نفسه. الزعانف يعني أمرهم واضح، إنك تلبسهم في رجولك عشان تكون قوة الدفع أقوى والتعب يكون أقل. بالنسبة حق الماسك والأنبوبة، طبعا الماسك يكون متثبت في الأنبوبة في هالشكل هنا، ولكن شو المشكلة اللي عندي أنا؟ إن القطعة اللي تثبت الأنبوبة في النظارة انكسرت، ما أدري فيه مشكلة أو شيء، فأخذت قطعة من محمد ضبطني بواحدة. عندنا هنا الحين بعض الأمور الجميلة أو بعض التكنيكات. شو تسوي إذا دخل الماي عندك النظارة؟ الوضع بسيط، بس اللي تحتاجه طبعا جسمك راح يكون فيه هواء، ترفع هذه تقريبا شيء بسيط وتنفخها في خشمك. انت هنا راح تفرغ الماي اللي في النظارة كله. بالنسبة حق هذه شو تسوي عشان ما يدخل ماي؟ طبعا السنوركل اللي انا مستخدمه ميزته ان اذا نزلت تحت الماي يمنع الهواء الماي من الدخول. عندنا هنا الفالف او الغالق. طبعا راح احط صورة عندكم هنا تقريبا، راح احط صورة تشرح تركيبة السنوركل. فاذا كنت تحت الماي هذا راح تتسكر، لا هواء يدخل ولا ماي. فعشان شو تسوي لو بعد ما نزلت هي اصلا دخل فيها شوي ماي؟ عندك هنا الفالف ثاني، اذا نفخت بقوة الماي والهواء كله راح يطلع من تحت. طبعا زي ما قلت لكم انا بصور تحت الماي، للاسف ما عندي لا كاميرا جو برو ولا كاميرا مقارنة مشابهة لها، فراح استخدم هالكيس هذا وراح استخدم جوالي. طبعا راح ندخل داخل اول شيء مشي الحافي بدون جوتي. تالي راح نلبس الزعانف داخل، لان اذا لبست الزعانف تبي تمشي بالريوس، فصعب نمشي بالريوس يعني
كل هالمسافة هذه، مسافة طويلة حيل. ف خل اضبط الوضع ان شاء الله ويانا. هذا قاعد يضبط الرمح انه يمكن نحصل. يعني دقيقة خلني اوريهم اصيد الغرشة هذه. الحين هذا السمكة واقفة. شفت شلون؟ زي ما قلت لكم الساعة ان الزعانف حقين لازم جوتي. هذا لابس جوتي الخاص كأنه مال حرس. يلا نشيل الباقي. اللي باقي النطب. يلا مشينا. هذا نطلع طبعا تصوير كاميرا امامي خايس. داخل راح استخدم كاميرا الخلفية يكون احسن. الماي بارد. طبعا نحطها فوق راسي لان اول شيء خلنا ندخل. انه صعب اشيل الجوال واحطه وهي زي كذا. الشباك موج على بطني. شبكة الصيد اللي اعرفها ممنوعة، بس في شبكة صيد هنا. ما ادري شبكة صيد، ايه شبكة صيد الله يستر. شكل واحد حطها بالسر او انه يبيح من المنطقة والله ما يندرى. تالي ان شاء الله ان شاء الله صارت تكون واضحة. لا وانا راجع بشوفها من تحت. وصلنا الماء وصل الى بطوننا، بس المشكلة بارد حيل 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 حيل. فاحسن حل شكلنا بالبسم هنا، بس المشكلة وين البسم؟ تدري رضا؟ خلاص بغوص انا، خلك انت بردان. اشوف توني غايص، بس النظارة شكلها يبي لها ضباط وزان. ايه اول تجربة طبعا. من قبل كنت غاصت سنوركل كنت بموت، بتكلم لكم عن تفاصيل. نطلع من هالجهة نروح جهة ثانية في جزيرة ندخل لها ومن عندها بنغوص. طبعا الجزيرة هذا انا رايح لها من قبل، غايص بالنظارة حقت السواح العادية. تقريبا تمشي مسافة بسيطة تالي يجيك زي القاص. طيب هد الكلام وخلنا نروح نشوف هناك. كذا احسن. المكان ما علامة، بس مشكلة مو بشيء حق الغوص. فراح نروح مكان ثاني خلنا نشوف هناك. اهلين. طبعا تونا واصلين المكان الثاني اللي هو جزيرة هناك تشوفونها تقريبا هناك. شويات بس خل محمد يصلي خلص صلاته نروح هناك وتشوفون المكان من ذيك الجهة احسن. اخيرا تونا واصلين جزيرة. اللي يميزها ان المسافة من الجزيرة لهناك مش بعيدة وجوها رهيب حيل.
اثنين كانوا مخلصين. مشاهد رهيبة، مع ان يعني هل نشوفه ولا شيء من الطبيعة في البحر، بس برضه يعني تعتبر اشياء رهيبة. برد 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 برد. لو اني ما تروشت احسن لي. طبعا اللقطات تحت الماي انا طلعت عليهم بشكل بسيط، ما ادري ان شاء الله يعجبونكم. بحاول انقي بعض اللقطات الحليوة لان اول مرة اصور جو تحت الماي، الشاشة ما اشوفها، فيعني صور على الله. كثير من الصور يعني ما كان توجيه الكاميرا صحيح، صور ماي بس. فان شاء الله المرة الجاية باذن الله ممكن نروح المكان نفسه كالبحر، ممكن نروح الجبيل. فيعني ان شاء الله الفيديو الثاني حق البحر راح يكون احسن بواجد. الحمد لله على السلامة لنا ولكم كلكم. تونا الحين واصل الحاسة، بروح البيت ببدل على طول. ببدل على طول، باخذ كم شغلة من فرع فوريفر، كذا بتوجه على المكتب على طول. طبعا هنا حاب اقول لكم ان الفيديو انتهى، وقبل لا تسكر الفيديو راح تشوف وجهي هنا. شوف راح تشوف وجهي هنا، حط الماوس عليه، لا تدعسه، حط الماوس عليه بيجيك زر الاشتراك. تأكد انك تدق زر الاشتراك، واذا الحلقة عجبتك اضغط لايك. اذا عندك اي سؤال او اي شيء عندك الكومنت. الفيديو عجبك تجيني في الواتساب، تكفى. واذا حاب تجيني في الواتساب برضو علق في الكومنت، تعال على الواتساب. حياكم الله كلكم، ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي.